بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء. عنبر 1700 طائر طبعا، مش بطاريات، محدش متعود ان انا بطلع من شغل ارضي، بس حبينا نعمل سلسله للناس اللي بتربي ارضي عشان خطورتها كبيره ومشاكلها كتيره، واكتر حد بيشكي من امراض على طول كان بيربي ارضي. فان شاء الله باذن الله نبدا سلسله يوم بيوم تعليم التربيه الارضي للمبتدئين، وفي تريكات فايته للمحترفين برضه اللي بيربوا 3 و4 و5 ناس متابعه معايا. ادي حبيبتي الكتكوت اهي، احنا استلمنا على 33 ماسك في المكان السعرات اهي. بص يا حبيبتي الكتكوت اهي، سقفوا معاك انتباه. طبعا حرارتك تكون مظبوطه في المكان قبل ما، المفروض طبعا قبل ما الكتكوت يوصل ب 12 ساعه تكون الحراره مظبوطه في المكان بتاعك 34 شغل. خد راحتك. شوية عشان بوظت الفيديو. بوظت الفيديو. قصوا. مش مشكله، هتقصوا؟ هقص على في المكان. فالتربيه الارضي التربيه كلها بالليل خصوصا في الشتاء. الجو بالليل بيختلف 100% عن بالنهار، فلازم حرارتك تكون يعني التدفيته كلها بالليل. احنا مشغلين شعلتين اهو. واقفه دي؟ لا شغال. شغال؟ مشغلين شعلتين اهو. بالليل ممكن نحتاج الثالثه، بس احنا معانا هيتر، هيبقى معانا شعلتين ان شاء الله وهيتر في درجات الحراره العاليه دي. ان شاء الله اخرها الشهر ده باذن الله، لان الدوره اسمها دوره الابطال. بعد الشهر دي هيبدا الجو يدفي والدنيا تهدى شويه، مش هنحتاج كل الدوشه دي. دلوقتي التحكم لسه ما اتعلقتش. المكان ده كان متسكن ليه كذا دوره، فخد تطهير من مصطفى. اقل حاجه خد 10 ايام تطهير شغل، بس تطهير في المكان، تركن اس بره وجوه، سقف وارض، حيطان، جيران، الجامع طهرناه. مش حاجه، انا واقف بتكلم الكتكوت كلها جت هنا. ده دليل على ان الكتكوت حياته ممتازه. استلم على 34 قبل ما الكتكوت يجي ب 12 ساعه. محلول معالجه جفافه، وتخلي الميه اللي تحطها للكتكوت تكون فتره بدمعه العين. يعني بمعنى انا عندي دلوقتي ميه في المكان، لازم تكون الميه بدرجه حراره المكان او درجه حراره 30 اقل حاجه. تحط فيها محلول معالجه الجفاف كيس على 2 لتر. ده اول 12 ساعه. الدنيا الحيويه بالانتشار ان شاء الله. جو على الكلام، محدش يحسب يا جماعه ان هم ساعدين، لا الحراره الانتشار اهو. صوروا انتشار هناك، دول جايين كده على الكلام. تاني 12 ساعه هتبقى بروبيوتيك، بكتيريا نافعه. ليه؟ لان الكتكوت اول ما بيطلع من البيضه ما عندوش بكتيريا نافعه في بطنه، والجهاز الهضمي ما اكتملش. الجهاز الهضمي يعني محتاج انزيمات هضم، فده لما بنزل له بكتيريا نافعه تاني ساعه على طول جرعه مكثفه بدخل له مليارات او جيوش بكتيريا نافعه، لان هو ما عندوش، فقير ليها. البكتيريا النافعه بتساعده على افراز انزيمات الهضم عشان يهضم العلف ويحول معاك من اول يوم بصوره سليمه. ودي كده حلقتنا بتاعت النهارده، اول يوم. ده كتكوت رص، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. تمام.